نشوف السيدة الوزيرة وبكل أسى وبكل حسرة نشوف بعض الدول أقل منا شأنا، أقل منا من ناحية الإمكانيات، نشوف أن قطاع السياحة تاعهم يعتبر ركيزة من ركائز الميزانية تاعهم وركيزة من ركائز الاقتصاد تاعهم. في الجزائر للأسف الشديد رغم الإمكانيات سواء الطبيعية المادية أو حتى كل الإمكانيات، لكن للأسف الشديد قطاع السياحة ما زال بعيد كل البعد عن هذا الأمر. كاين بعض السياحة اللي ممكن أننا نديروها مع الكرامة تاعنا ومع النفط تاعنا المعروف عند الشعب الجزائري. كاين السياحة النوعية اللي ممكن نديروها مثل ما تكلمتي قبل قليل السياحة الصحراوية. أنا أتأسف لما نشوفوا أن السياحة الصحراوية أقل من 100,000 زائر سنويا. كان مثلا السياحة مثلا السيدة الوزيرة السياحة الحموية مثلا في ولاية السمسيل عندنا حمام سيدي سليمان. هذا الحمام اللي كانت مخصصة له ميزانية 50 مليار سنتيم في إطار البرنامج التكميلي، نشوفوا فيما بعد أنه هذه الميزانية مكاش. وحتى جواب كتابي تاع السيدة الوزيرة السابقة قالت لي كاين فقط دراسة. كان السياحة النوعية مثلا السياحة الغابية اللي ممكن تكون كذلك مثلا في ولاية السمسيل عندنا غابة المداد التي يمكن أن تستقطب الكثير من السياح. يعني السيدة الوزيرة كاين بدائل أخرى للسياحة بعيدا عن السياحة اللي للأسف كما قلنا مثلا تشيء الكرامة تاعنا. كذلك السيدة الوزيرة أنا أتأسف لما نشوفوا أنه عدد الزوار لجزائر قارة الجزائر مثل ما نسموها قارة الجزائر فقط 3.5 مليون سائح، 2 مليون ما بين الجالية والسياحة الداخلية، 1.5 فقط مليون. عزز المغرب خلال سنة 2025 موقعه كأول وجهة سياحية في إفريقيا باستقباله ما يقارب 20 مليون سائح دولي، مسجلا نموا بنسبة 14% مقارنة بسنة 2024، وذلك وفق تقرير نشرته اليوم الثلاثاء منظمة الأمم المتحدة للسياحة. وأوضحت الأمين العام لمنظمة الأمم المتحدة للسياحة شيخ نويس في بلاغ أن هذه الحصيلة تأتي رغم سياق عالمي يتسم بالارتفاع القوي لتكاليف الخدمات السياحية والشكوك المرتبطة بالتوترات الجيوسياسية. وعلى الصعيد الإقليمي سجلت إفريقيا زيادة بنسبة 8% في عدد المسافرين الدوليين، مدفوعة بالأساس بالدينامية التي يشهدها المغرب.